Allô? Allô? C'est un objet connecté. Allô, t'es m'écoutes? Ah, ربيعة وش راكي؟ صافا؟ لا توحشتك. لا مازال ما صليتش العشاء باش ندعيلك. ندعي كاع المؤمنين. صافا شفتك في لا فيديو البارح، وين كنتي؟ ربيعة. tes amis t'ont invité باش تاكلي. وعلاه طلبتي كنتي تطلبي ولفتك فيها. شكون هداك الزويوش هداك ناسين باش اسمه، هو اللي دار لانيفرسير. بصح هم صغار عليك حنونة وانتي حزب الدين. سامعة شتك تشربي كوكا غوز. بون وجعك راسك ماشي مليح، شربي كوكا نواغ ولا كوكا زلطان زيرو هداك. ما واش شفتي واش كاين واش طيبو؟ دجاج بالحشيش مقطفة، مصوات خبز بكبدة كبدة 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 اللي مشتبه للدجاجة. ماشي كنف ماشي فواكا. نعرف واش عم بالك انا كيما انتي. لا انا سجل معوي مي j'aime bien virevolter. Non قبيله j'ai pas pu te répondre كنت ولا بالبياد نغسل في هذيك لا بتيت كيو هذيك، ولا ما بتيت شيري بيضة هاك نغسل فيها بيدون منا بيدون قلت لها نجاو عاونو. انا شكيتهم يقولي مدغاقي مي موا تعرفي بان لوبجي هدايا جو بو ميم نبيبي بيه باسكو تليفوني يسرقوه ولا السيارة tu sais. زيدك مليلي سلمى راجلها سحار سي دي كو دو ماجي. كيفاش تدير يضرب باش يسحر. مرتو شبع اسمها سلمى. قلت لي شعرها رطب وعينيها كبار. يجيبوا المحنة للدار كما قالك الاخر. يا نيس لا جورناليست هذاك الكارسون جونتي هذاك اللي دخل جار تعمت هذيك الطفلة اللي بسقت على بنتك العام اللي فات في زنقة العرايس. كي سرقت يا اخي سرقت سرقتات غرونات شفاي. لا بصح دوكا خلاص دارت الحبس وخرجت. يديو الحبس على سرقتات وكي كيشربوا البترول تاع بلادنا يحوسوا كوم دي مارين. فاهم زيدي فا فيت باسكو انا عيطلك لي زونيتي اون بليس على بالك درت الحنه ما لقيتش كيفاش نغطي درت بتي كوان ثاني بتي كوان هادي طويبه شوزات. حبيت دي فوا هكداك نحب نبلعط نطلب نديرو لون دي لي غون تاع الجلباب ندير لي شوسات سي بلو براتيك تخبي فيهم الكموسه ويزبطوك. كانت مونيا وحدة طبيبة بون خمرية شابة مزوجة. قولي هاد بعتي لها فوتو تاعها باغ الايميل. بور مون فيس ديبيل مونتال سكيزويد سوبر اكتيف انكسيو اكتيف. alors de le tramway dans le contrat de temps en temps on a la petite clips داخل بصح بون جابوا له الكاطو كاع. شابه شكون هادي شابه هانيه هذيك معنكه هذاك pourvu qu'elle ressemble pas à Miss Algérie عامله كي العود تقول لها مولي هاك سنانها يا اختي تقول لها طوبع. كنجيبوني انايا ميس الجيري جو ريبريزونت لو تيروار جي دي فري زيو بلو صح سناني شويه مهرودين بصح كندير لو سوغيغ جامع ما يتجمع بس تا ولا هي طويله انوركسيك رجلها معوجين باينه مشعره
Et puis ça a fait des malheurs. Ah, tu t'es bien amusé avec ça. Ah non, parce que... Ah, على بالك لقيت لا لقيت الخمار تاعك هذاك نواركس نواركس Eh ben, je l'ai trouvé en vente, fait bon matin. C'était cadeau. Le mot de l'anniversaire. Eh ben, mon vieux, que c'est... حبسوا ولا تشيبها. وقطو بنين خليتي لي حقي. ماشي. تو. بريزونتيهم لي. كشنا. شريف، شكون هذا شريف؟ تاع البليد، انا شنو البليدية؟ اخدت شي. Eh ben, j'aurais dû m'emmener ولا غادو كندير لهم اون انيماسيون كنضحكناهم. شفت لا فيديو شفتك طايره في السما حاجبه روحك ما نعرفو شنو. نيت تشوفي. راني غير لي دوبل ابل، راني غير ترو سوليسيتي. الو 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 خا الريزو لو كود. خالتكم تامو هكذا فرحوا وانا والو du tout, hein. Zama Hizbuddin, tout ça. C'est Xerox, comme ça, comme le petit rat qui parle. Bon, on a un bel anniversaire, on a tricot dragon, et... خمري عيطولي شحال يحبوني الناس. الو الو وي سامية. هاكي قدام الباب، بصح انا مانيش في الدار، راني في بيتي، راني في بيت يعني يما. شتي الفيلو تاعي قدام الباب. كيتشوغ شكون؟ سامية. سمية تاع تونس. هاكي قدام باب داري. مانيش في الدار، الضواوي شاعلين، كان وليدي مع مرتو. اسمعي دوك تكوباس مشينا الغيزو. Bon, j'espère, hein, dorénavant, quand il y a des fêtes, il y a moi aussi, hein, ok? J'aurais pu t'offrir cette bague. Voilà. Eh ben, je voulais vous dire que j'ai passé une très belle soirée, que j'étais vraiment très contente, et j'espère qu'il va y avoir des renouvellements assez réguliers, parce que, voilà. Oh, je voudrais dire que j'étais tellement heureuse to be with every one of you. يا حبايبي عرفنا نغني. مازالني على ديداني مازال مازال ويا ناس قالوا لي واحد من قصة هكذا، قالوا لي شريف طويل بليدي هايل وكاع. هداك السحال لازم نشوفو. قال لك يحرق ورقة ويخرج علي يدو هكذا لا اله الا الله محمد رسول الله. قال من دوك الناس لي في ما تنساوش كاين هذاك لو سيت لازم تكملوه www.lomi. ما كاش ليسبوار ماشي كون. انا لقيت واحد sourd muet, non voyant, non parlant, non discutant, non bougeant, avec de l'argent comme ça. J'hésite. خفت هو يدفني. هادو اللي بانو مراد يعيشوا. انا كشميتك تاخدني l'attention là. Bon les filles, les garçons sur ce, on se retrouve dans notre club des tobettes et qui nous touche, ils le regrettent. ولي كادو هادوك كان قسمتو معايا. لي فوتو فار لي سيارة ولا هادوك جاب السيارة البليدي سيارة جابولهم. انا قلتو كيحشمو سينا انا وهداك يعني الصغير كاش ما نديو لي ايفون ولا ما كان والو. بوبليسيتي بور ابل. Sur ce, je vous embrasse.
Je vous souhaite bien du bonheur. الناس الأبخي قلت لكم جات وحدة حبيبتي دايا قعدنا نقصرو في القهوة برا نشربو هكدا وندعو لكم كاع فانا جات ومن بعد دورا بالموبيلات تاعها تاع موبيلات بصح بيان فوالا شيت الشمة تاعي شيت المويصة هذيك شيت قهوة حلوة اللمبوت داتني انا ما فيري بيان drôle